السلام عليكم، معكم الأستاذ المدن دائما مع التصحيح ديال الامتحانات. غادي نصححو الامتحان ديال العيون الساقية الحمراء بطبيعة الحال ديال 2025. نبدأ على بركة الله مع l'exercice numéro 1. Voilà، إذا نبداو من هنا. بطبيعة الحال إلا رديتو البال قسمنا ل deux colonnes. نبداو بهاد ال colonne الأول، هو الأول. نبداو لينا بأسهل حاجة اللي هي les statistiques، نمشيو مع هادشي بشوية بشوية. On considère la série statistique suivante, nombre d'enfants 0, 1, 2, 3, 4, 5, ainsi de suite. Le nombre de familles 5, هادو les effectifs. اللي كيهمني انا هذا هو ال caractère وهذا هو l'effectif en maths. Le mode de cette série statistique. Le mode، كنمشيو l'effectif، كنشوفو اكبر effectif هنا كاينه 5، 7، 10 و 5 1. كاين عندي اكبر واحد هو 10، داك اللي قدامو هو le mode، كنرمزو ليه بالرياضيات ب M كبيرة. اذا نجيو عندي le mode M تساوي 2. بطبيعة الحال واخا مطلوباش هنا justifier، بطبيعة الحال من الافضل نديرو la justification، نكتبو le caractère ياك de plus grand effectif اللي عندها l'effectif الكبير، ماشي l'effectif الكبير، ال caractère اللي عندها l'effectif الكبير، هذا كيتسمى le mode en maths. قال لك l'effectif cumulé de caractère 3، l'effectif cumulé ديال ال caractère 3. انا باش نخدم معاكم هذا كله ما فيها باس نزيد لكم واحد الخانه في الجدول نديرو فيها les effectifs cumulés كلهم. Ça marche؟ En tout cas نقدروا نحتاجو ليه من بعد. اذا كنبداو هكا: 5، 5 كنزيدو ليها 7 وكنحطوها هنا 12، 12 و 10 هي 22، 22 و 5 هي 27، 27 و 1 هي 28، 28 زائد 2 هي 30. هاد 30 هي اللي كتسمى l'effectif total، كنرمزو ليها ب N. اش بغاو؟ L'effectif cumulé de caractère 3 et غتمشي directement ال caractère 3، داك اللي قدامه هو 27 et 27. فهمتش؟ واخا معليش، نمشيو la moyenne arithmétique. بالنسبة la moyenne arithmétique M فهي تساوي ياك، وكنديرو بحال هكا، ايوا نديرو 0 مضروبة في 5 زائد 1 مضروبة في 7 زائد 2 مضروبة في 10 زائد 3 مضروبة في 5 زائد 4 مضروبة في 1 زائد 5 مضروبة في 2. في الأخير نقسمو على l'effectif total اللي هو 5 زائد 7 زائد 10 زائد 5 زائد 1 زائد 2 اللي هي 30. حنا déjà حسبناها صافي، مباشرة تعطينا 30. 10، 10، 10 هي هاديك 30. Ça marche؟ صافي، ونحسبو. صافي، الا حسبتو هادشي غتلقاو 1.87. On passe. شوش كملنا هنايا، ça va. اذا l'exercice 1 مشى، نمشيو دابا l'exercice numéro 2. في l'exercice numéro 2 اول حاجه بداو لينا بها هي، ما فيها باس وليداتي كاع نكبر ليكم هنايا، بلاتي، attends، نمشيو دابا l'exercice numéro 2. في l'exercice numéro 2 عندنا واحد l'équation، قال لنا on résoudre l'équation suivante. Très simple بطبيعة الحال، c'est mieux ديرو هنا الروابط. On a signifie que او لا c'est-à-dire بحال بحال 2 x، هاد x لهنا تعطينا moins x égale à 3. هنايا 2 x moins x هي x égale à 3. Ça marche؟ صافي، ونكتبو alors la solution est 3. صافي، الحل هو 3. نمشيو l'inéquation maintenant. قال لنا on résout l'inéquation suivante. عاوتاني on a signifie que 4x moins x supérieur strictement à 8 moins 1، تولي هنا plus 1. إذا تعطيني 4x moins x اللي هي 3x égale à 9، c'est-à-dire x supérieur strictement، نقسمو على العدد الموجب 3، 9 على 3 اللي هي 3. بطبيعة الحال تقدروا تعمروا هادشي غير بحال هكا وتكتبوا هنا alors les solutions sont les nombres، ياك؟ تكتبوا تقراو من x les nombres supérieurs، يعني la supérieur اللي ما فيهاش ou égal كتقرا supérieur strictement. Supérieur strictement à quoi؟ À 3. Ça va. On passe نمشيو دابا le système. Résoudre قال لك le système suivant: x plus y égale à 50, 2x plus 5y égale à 160. هنايا الا بغيتو غنسميو هذا ligne 1 وغنسميو هذا ligne 2. واحد الطريقه زوينه باش نجاوبو. اذا غادي نديرو هنايا calculons، نحسب، désolé نكتب لكم شويه مزيان، calculons، نحسبو مثلا نحيدو x، نحسبو y، calculons y. الا غتحسبو y، ما كرهناش هاد x تختزل، donc هاد ال un غنضربها كلها في moins deux. يلا سير، غتولي هنا moins deux x، غتولي هنا moins deux y، وغتولي هنايا moins 100، ناقص 100. هادي هي ناقص جوج L واحد. بالنسبة ل L deux غتكون هي deux x plus 5 y égale 160، L deux. اش غنديرو دابا؟ هاد moins deux L un غنزيدو ليها L deux، نجمعوهم. الا غنجمعوهم بهاد الطريقة، غدير moins deux x plus deux x moins deux y plus 5 y égale à moins 100 plus 160. طبيعة الحال شنو هو الهدف ديالي من الاول؟ انا هو نختزلو هاد deux x مع moins deux x. اش غيبقى لينا؟ 5 ناقص 2 هي 3 y كتساوي هنايا بطبيعة الحال 160 ناقص 100 اللي هي 60. إذا y كتساوي 60 مقسومة على 3، 6 على 3 هي 2، إذا كتساوي 20. دابا إلا بغيتو ديرو calculons x، elle est très simple. غتمشيو لهنا، عندنا x زائد y كتساوي 50. اش كيعني هذا؟ كيعني أن x كتساوي 50 ناقص y، إذا كتساوي 50 ناقص 20 اللي هي 30. وبالتالي إلا غنكتبو ليهم الجواب، غنكتبو alors la solution est le couple x y. x هو 30 و y هي 20، إذن هي 30 20. وهكذا نكونو سالينا هاد ال système. نبقاو دايما مع التمرين رقم 2. دابا غادي نمشيو لل problème. قالك pour l'accès à un théâtre، باش ندخلو لواحد un théâtre كنخلصو 20 درهم pour les enfants و 50 درهم pour les adultes، الكبار. قال لك هنايا un jour le nombre de visiteurs، العدد ديال الزوار كان هو 50، ياك؟ قال لنا par la suite cela reçu، وشحال دخل ديال الفلوس هذاك النهار؟ هو 1600 درهم. ثم قال لنا déterminer le nombre des enfants et celui des adultes. من الافضل شنو عاونا كاع؟ قال لنا x غادي ناخذوه هنايا، on considère x le nombre des enfants، y. اذا هذا هو المطلوب منا حنايا، هو نشوفو نحددو العدد تاعو. اذا soit x، من طبيعه الحال تعاودو تنقلو غير هذا في choix de l'inconnue، soit x le nombre des enfants. اذا هادو les enfants déjà مكتوب هادشي هنايا، وهنا y le nombre des adultes. المرحلة الأخرى هي اللي كتسمى mise en équation. واخا، إذا شنو خاصنا نديرو دابا؟ غادي نمشيو للمرحلة الثانية اللي هي mise en équation. غدير واحد l'étoile. هاد المراحل راه مهمين، غتبقاو تكتبوهم كاملين. غندير étoile، غادي نكتب mise en équation، en système، désolé، لان حنا خدامين هنا ب les systèmes، en système. بطبيعة الحال حتى la résolution et résolution. الا بغيتو ديرو système, il est très simple. ندير système بحال هكا: غديرو x زائد y هو العدد ديال les enfants زائد العدد ديال شحال دخل داك النهار، 50. اذا x زائد y فهي تساوي 50. بالنسبه la deuxième، قال لنا الصغار كيخلصوا 20 درهم، يعني ان 20 x، والاخرين كيخلصوا 50 درهم، 50 y. وكان الثمن اللي دخل ديال شحال ديال الفلوس دخل هو 1600 درهم. بطبيعة الحال يمكن لكم ديروا واحد القالب صغيور باش ترجعوها بحالها بحال هذاك ال système الاخر. قسموا على 10 هنا، قسموا على 10 هنا، قسموا على 10. الا قسمنا على 10 exactement غيمشيو الاصفار هكذا. واش غادي تولي؟ غتولي x زائد y كتساوي 50، و2 x زائد 5 y كتساوي 160. الا رجعتو لهذاك ال problème الاخر غتلقاو exactement هي هادي. Donc غادي تكتبو مباشرة دابا x يساوي و y يساوي نيشان دوك x و y اللي لقينا قبيل. x لقيناه 20 peut-être و y لقيناه 30. ن vérifier. لا، x هو اللي 30 و y 20، donc غنديرو 30 20. Ça va. عوض نخربق هادشي انا نقدر ندير غير هكا. واخا، OK. إذن x تساوي 30، y تساوي 20. آخر مرحلة كنديروها هي le retour problème. Retour au problème. Retour problème كتكون غير جملة وصافي. تكتبوا ليهم: alors le nombre des enfants est، وتكتبوا العدد ديال les enfants هو 30. تكتبوا le nombre des adultes est، وتكتبوا 20. صافي، ça marche. هذيك الاخر، المرحله الاخيره، ديك ديال التحقق وداك الشيء، بلاش ما ديروا هذاك الشيء. وصلنا دابا l'exercice numéro 3. دائما نبقى نوصيكم، كنديروا محاوله هي الاولى عاد كنشوفوا الاجوبه. واخا، معليش، نكمل. اذا دابا قال لنا: on considère le plan rapporté à un repère orthonormé OIJ, les points A, B, C. Calculer، قال لك، le couple des coordonnées du vecteur AC. إذن AC هذه القاعدة، كنديرو XC ناقص XA، YC ناقص YA. شوية الحساب. AC، ردو معايا البال في الحساب، XC ناقص XA. نمشيو ل C، نشوفو الأول هو 4 ناقص XA، نعاود، هي 4 ناقص 2 اللي هي 2. YC ناقص YA هي 2 ناقص ناقص 1. أكرر، 2 ناقص ناقص هي زائد 1. إذا 2 زائد 1 تساوي 3. إذا les coordonnées ديال AC هما 2 و 3. Puis قال لنا: en déduire la distance AC. La distance AC, elle est très simple. اللي مهم ديما تكتبوا القاعدة هكذا: XC moins XA le tout au carré plus YC ناقص YA le tout au carré. هنايا déduire، علاش كيديروا لنا déduire؟ هي استنتج، يعني هادشي غتجيبوا ليا من السؤال السابق. هانتوما غتشوفوا، ركزوا معايا واحد شويه. غنمشيو لهنايا. اولا هاد XC ناقص XA لقيناها هي 2، صافي، هي هادي هنايا، هي هادي، ça marche. بالنسبة للأخرى، YC ناقص YA، ها هي، هي 3. إذا حتى هادي نحطو فيها 3. يلا نديرو التعويض مباشرة. تساوي، بالنسبة ل XC ناقص XA لقينا هي 2، donc غندير 2 au carré. هاد الأقواس بالعاني درتهم باش المرة الجاية فاش يكون عندكم عدد سالب ديروهم حتى نتوما، و 3 au carré. كان سالب راه مكيخرجش الناقص، صافي، حيت 2 عدد زوجي. تساوي 4 زائد 9، جذر مربع 4 زائد 9. 4 زائد 9 هي 13، donc هي la racine carrée ديال 13. Ça va, on passe. صافي، كملنا من هنايا، نمشيو للجهة الأخرى. هنا قال لنا montrer que، هذا راه صلحتو لان كاينه montrer que، ما عطاوناش النتيجه اللي غنوصلو ليها، زدتها انا. A ديال AC كيساوي 3/2. الطريقه باش كنحسبو A ديال AC, elle est très simple: كتساوي YC ناقص YA على XC ناقص XA. تساوي، attends، شوف معايا هنا. هادو ها هما راه جاوبنا عليهم في السؤال السابق. اللي كاينه AC XC YC. اذا هنايا كاينه YC ناقص YA، هي هادي ماشي اللي لونت لكم هنا 3، وهادي XC ناقص XA هي 2، هي 3/2 وسالين. صافي، voilà. اش غنحتاجو هنا؟ نحتاجو les coordonnées ديال النقطتين A و C. ال milieu، هادي هي القاعدة باش كنحددوه. M غتجي مباشرة، غدير M X ديال X زائد X على 2 و Y زائد Y على 2. شنو عندنا هنايا؟ AC، donc غدير هنا AC AC، اللي سبقتي فيهم بحال بحال، لان الجمع تبادلي. غنمشيو دابا حنا نجمعوهم على 2 على 2. غنخدمو ب A و C. اذا غنديرو 4 زائد 2، ها هي 4 زائد 2، ثم ناقص 1 زائد 2، ناقص 1 زائد 2. بالعاني سبقتها باش ما نديرو 2 زائد ناقص 1، راه بحال بحال en tout cas. اذا M غيكونو les coordonnées ديالها 4 زائد 2 اللي هي 6/2، و 2 ناقص 1 اللي هي 1/2. اذا les coordonnées غيكونو هما 3، 1/2. اما تخليو 1/2 ولا ديرو لها 0.5، اللي بغيتو. اذا هادو هما les coordonnées du point M. السؤال الموالي: déterminer l'équation réduite de la médiatrice de segment AC. Médiatrice، هذا صراحة معك شوية كما فيها، بس ندير ها médiatrice هو عبارة عن مستقيم ديال من؟ ديال AC. هو AC مستقيم كيكون عمودي بحال هكا، عمودي وكيدوز من المنتصف. المنتصف هو ديك M، صافي. اذا دايز من M هو هذا المستقيم، صافي. اذا دابا هاد ال médiatrice هذا غنحسبو جوج ديال الحوايج. اولا غنحسبو A ديالو، اذا نقدرو نسميوه ال médiatrice هو دلتا، ياك؟ اذا غنديرو A ديال AC ضارب A ديال دلتا كيساوي ناقص 1، لانهما متعامدان. A ديال AC لقيناه 3/2، ضارب A ديال دلتا كتساوي ناقص 1. الا بغيتي شحال كتساوي دابا هادي، غتضرب هنايا في 2/3 و تا هنايا في 2/3. غتمشي 3 مع 3 و 2 مع 2، تعطينا A ديال دلتا كتساوي moins 2/3. اش بقى لينا دابا؟ بقى لينا دابا وصلنا بان المعادله ديال ال médiatrice هي y كتساوي moins 2/3 x plus b. الا بغينا b، نعوضو les coordonnées de M، صافي. Y M هنايا و X M هنايا. هذيك M شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها 3 و 1/2. اذا غنديرو هنا 1/2 كتساوي moins 2/3 fois 3 plus b. اش غيطرا؟ غتختزل 3 مع 3 وغادي تبقى ليا 1/2 كتساوي moins 2 plus b. Donc الا بغينا باش نديرو، نخليوها بلاصتها وهاد moins 2 نجيبوها هنا، اللي هي 1/2 plus 2. الا وحدنا المقام، هادي 2/1، غنضربو الفوق والتحت في العدد 2 هكذا. ايوا في الاخير غتولي عندي هاد b هي 4 زائد 1، 5/2، صافي. اذا بتبقى ليا b كتساوي 5/2. اذا المعادله في الاخير ديال دلتا غتكون هي y تساوي moins 2/3 x plus 5/2، صافي. هادي هي المعادله ديال دلتا. On passe، نمشيو لاخر. كاين هنا: soit D la droite d'équation y égale à 3x moins 7. قال لك اسيدي montrer que le point A اللي les coordonnées ديالها 2 et moins 1 appartient à la droite D. Elle est très simple. الطريقة اللي غادي نديرو، غنجيو نديرو on a ونكتبو y كتساوي 3x ناقص 7، وهنا عوض x و y غادي نحط فيها les coordonnées de A، يعني ندير y A x A. حسبو كاع معايا. Y A هي moins 1 كتساوي 3 ضارب 2 ناقص 7. نشوفو واش غيخرج لينا منطقي. ناقص 1 تساوي 3 2 هي 6 ناقص 7، ناقص 1 تساوي 6 ناقص 7 هي ناقص 1. إذا خرجت لنا النتيجة اللي هي منطقية 100%. Alors ديك النقطة اللي عوضنا في الأول اللي هي A. كتنتمي لداك ال droite اللي هي المعادله ديالو هادي اللي هو D. صافي، مكاينش غير هاد الطريقه، تقدروا ديروا اي طريقه اخرى، بحال مثلا نعوضوا هنا هو الاول ونحسبوا نشوفوا واش لقينا même y، نعوضوا x هنايا ب2 ونحسبوا حتى الاخر نشوفوا واش لقينا y هو -1. هادشي كاع ما كاتبو انت مزيان، واخا passe. Déterminer l'équation réduite de la droite delta, l'image de D par la translation qui transforme A en C. هادي très simple. اول حاجه كنعرفو حنا بان دلتا غيكون كيوازي l'image de D، l'image de D غيكون كيوازي D. ايه، اش كيعني هذا؟ هذا اش كيعطينا دابا؟ كيعطينا بان A ديال دلتا فهو يساوي A ديال D، فهو يساوي هذيك A ديال D اللي كاينه الفوق اللي هي 3. Ça marche. اذا دابا delta، image de D par la translation qui transforme A en C. إذا دابا تاني حاليا دابا دلتا المعادلة ديالو هي y تساوي 3 x زائد 1 b. المشكلة دابا شكون هي النقطة اللي غنعوضو هنا؟ سهلة، هي C، حيت غيكون دايرين هكا هكا. صافي، هذا هو دلتا وهذا هو D. دابا ديك AC، يلاه بينا بان A كاينه هنا، قال لك هو ال vecteur AC. اذا ضروري باش يكون هذا l'image ديالو ديك ال C غتكون فوق المستقيم الاخر، يعني ان دلتا كاينه فيه C. اش غنديرو دابا هنا؟ غنعوضو، غنديرو y C كتساوي 3 x C زائد b وصافي، وغادي نلقاو شحال كتساوي b ديال هذا المستقيم. Les coordonnées de C نكون مضطر باش نرجع ليهم. Les coordonnées de C de C de C de C هما 4 2، 4 2. Donc غنديرو هنا 2 3 في 4 زائد b. إذا 2 كتساوي 12 زائد b، 12 لهنا، إذا 2 ناقص 12 تساوي b، يعني أن b تساوي -10. Ça marche. إذا دابا المعادلة ديال دلتا في الأخير غتكون هي y تساوي 3 x زائد -10، مباشرة هي -10، وبالتالي سالينا هذا التمرين. دابا نمشيو l'exercice numéro 4 à propos les fonctions. Dans la figure suivante، قال لنا هنايا la droite D est la représentation graphique de la fonction G. ها هو D، هاد D هو C de G، graphe ديال G. ال repère خاصو يكون هكا، كتشيرو وليداتي هكا مزيان، وهنا D. يلا دابا قال لنا déterminer la nature de la fonction g. Tout simplement، g est linéaire بطبيعة الحال. علاش linéaire؟ Car O اللي هي l'origine appartient à ال graphe ديالها اللي هو D، اللي هو C de G. اذا مادام كتنتمي O لهاد ال graphe ديالها فهي c'est une fonction linéaire. زيد المدن، نمشيو دابا، قال لك اسيدي نعمرو ليهم هاد الجدول انطلاقا من هنا. Complétez، قال لك، le tableau suivant x g de x. اذا واحد، غتمشيو لهنايا، غتبداو ليا من واحد، ها هي ياك، وتمشيو نيشان حتى تشوفوا ليا التقاطع هنا، وتمشيو نيشان تلقاو 2. اذا هنا غنديرو 2. هنا عكسا، غنمشيو ل-2 هنايا، ها هي -2، نمشيو للتقاطع ونطلعو عند x. ديما les x هما هادو اللي كيكونو هنا، تكون -1. اذا هنا نحطو فيه -1. اذا شنو قلبنا هنا؟ L'image. شنو قلبنا هنايا؟ L'antécédent. On passe. Déterminer، قال لك، g de x en fonction de x. اولا نرجعو نشوفو la nature ديالها. اذا مادام هي كدوز من اصل المعلم، c'est une fonction linéaire. اذا مادام هي fonction linéaire، غتجي مباشرة غدير A ديال g فهو يساوي g de x على x. اش غنختارو هنا؟ نختارو وحده فيهم، مثلا نديرو g ديال 1 على 1. g ديال 1 ها هي، هي 2. اذا غتعطينا 2 مقسومة على 1 فهي تساوي 2. اذا اخر حاجة، g de x كتساوي a x، a هو 2، اذا 2 x. ماشي شي حاجة. دابا غنمشيو للجهة الأخرى باش نكملو التمرين ديالنا. هنايا قال لك اسيدي soit la fonction affine f définie par f de x égale à moins 3x plus 1 et delta la représentation paramétrique, la représentation, désolé, graphique, la représentation graphique hein, dans le repère précédent. Déterminer l'image de 1 par f. L'image de 1, غنستعملوا هاد l'expression. عندنا f de x égale à moins 3x plus 1. هذاك x ها هو غنديرو en rouge, غنحيدو غنديرو بلاصتو واحد ونحسبو. اذا f ديال واحد تساوي ناقص 3 مضروبة في واحد زائد واحد, تساوي ناقص 3 زائد واحد, تساوي ناقص 2. انهي. Montrer que h, قال لك اللي هي ناقص واحد ربعة, appartient. بكل بساطة خاص يكون عندنا الصورة تاع ناقص واحد هي ربعة. إذا غنديرو f ديال ناقص واحد بنفس الطريقة تساوي ناقص 3 ضارب ناقص واحد. قلت f ديال ناقص واحد تساوي ناقص 3 ضارب ناقص واحد زائد واحد. اوكي, اذا عطاتنا ناقص في ناقص هي زائد, هي 3 زائد واحد. 3 زائد واحد تساوي 4. يلا شوف معايا, كانت عندنا ناقص واحد, عوضناه هنايا بناقص واحد, حسبنا هي ناقص واحد. ملي حسبنا لقينا النتيجة النهائية هي 4 اللي كاينة هنايا, ها هي شفتوها 4. إذا مادام حسبنا الصورة تاع ناقص واحد ولقيناها هي 4, وبالتالي appartient. نقدرو نكتبو دابا alors h appartient à delta اللي هو C de F, la courbe de F. On passe قال لي construire delta dans le repère précédent. Il est très simple. غنرسمو هاد النقط واحد ناقص جوج, واحد ناقص جوج. إلا بغيتو نرسمو en rouge, واحد ناقص جوج هي هادي, تمشي لواحد هنا وتبقى نازل نازل تتلقى ناقص جوج, ها هي مع ناس الصغار عطاونا هادشي فيه التربيعات. إذن هادي واحد وناقص جوج باش نشرحو ليهم, والأخرى ناقص واحد ربعة, ناقص واحد وربعة. نطلع معاه هنا نيشان حتى لربعة, ها هو. إذا هادي ناقص واحد وربعة. اش غنديرو دابا؟ نرسمو واحد المستقيم كيدوز من هنا ومن هنا, بطبيعة الحال يكون مستقيم ماشي نصف مستقيم, هكذا بحال كيدوز منهم بجوج, وتجيو حتى لشي بلاصة هنايا وتكتبو بأن سميتو المستقيم دلتا. إذن هذا هو المستقيم دلتا, نكتبو مثلا دلتا هكذا هنا وكملنا صافي la construction. تقدروا تكتبوا حداها, désolé, تقدروا تكتبوا حداها هنايا voir la figure. هنا نيشان تجيو تكتب هنا voir la figure, زعما سير شوف الشكل. On passe peut-être, بقى لينا غير l'exercice 5 اللي هو ديال الهندسة الفضائية. Voilà, إذا نقراو les données. قال لنا soit ABCD une pyramide, هرم هو كتشوفو فيه, de base un rectangle. ديما تردو البال la base, rectangle هو مستطيل, بعض المرات يعطونا مربع, بعض المرات مستطيل. ABCD, قال لك ABCD هو المستطيل داك اللي لتحت. قال لنا de hauteur SO, هاد SO اللي الوسط هو la hauteur, الارتفاع. وعطاونا بعض القياسات, عطاونا AB كتساوي 4. اذا مادام AB كتساوي 4 حتى DC كتساوي 4, ثم AD كتساوي 3, يعني AD كتساوي 3 وحتى BC كتساوي 3. SO هو الارتفاع من هنا حتى لهنا, هذا هو الارتفاع من هنا حتى لهنا كيساوي 8, la hauteur. نمشيو دابا للأسئلة. أول سؤال قال لك montrer que AC égale 5. نشوفو هاد AC فين كاينة, ها هي AC من هنا حتى لهنا. إلا بغيتو هاد AC هادي كتبان ياك, نديروها en rouge et en gras, ها هي مزيان دابا كتبان مزيان. الا بغيتو هاد AC غنخدمو في واحد المثلث، مثلا نقدروا نخدمو في المثلث هذا، ندير مسطرة احسن، نخدمو في هاد المثلث هذا. هاد المثلث دابا اللي بالاحمر فهو عبارة عن مثلث قائم الزاوية. فيه قائم الزاوية فين؟ هنايا، لان تردوا معايا البال في الاول بانهم قالوا لنا بان الطبيعة ديال هذا الرباعي فهو عبارة عن ماذا؟ عن مستطيل. صافي، اذا هذا المثلث اللي بالاحمر غيكون مثلث قائم الزاويه. ما فيها باس نشوف شي حل ساهل باش نخلي الشكل قدامي ونكتب. نجيب لكم هاد اللعيبة هنايا نكتبو فيها، voilà، ياك؟ ويبقى الشكل كيبان مزيان. يلا شوفوا معايا هنايا، غادي نقول لي on a، ياك، هاد le triangle ADC est rectangle، ADC est rectangle، يعني قائم الزاويه، rectangle en quoi؟ Rectangle en D. Alors, d'après Pythagore، إذا نستعملو مبرهنة بيتاغور، d'après Pythagore، بطبيعة الحال Pythagore direct، Pythagore direct. ونكتب هذا اللي غنحسبو اللي هو AC، فهو عبارة عن hypoténuse، AC au carré كتساوي AD au carré plus DC au carré، tout simple. ونحسبو هاد AD هي نفسها AD، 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 AD هي عطاوها لينا 3، وعطاونا بالنسبة ل AB هي DC عطاوها لينا هي 4، غتكون 5. هذا مثلث اعتيادي كنخدمو به دايما. نكمل، غتكون عندنا AC au carré هنايا غتكون هي 3 au carré زائد 4 au carré، اللي هي 9 زائد 16، اللي هي 25. شكون هو اللي كيساوي 25؟ راه AC au carré هي اللي كتساوي 25. اش غندير دابا؟ ندير بحال هكا، هنا غيمشيو سيدنا مع الجذر وغتبقى AC كتساوي جذر مربع 25 اللي هي 5، وحنا كملنا، voilà. السؤال الموالي هو نبينو بلي V1 اللي هو ال volume ديال SABCD كيساوي 32 centimètres cubes. اذا نحاولوا ما امكن نكتبو بعدا V1. قاعدة هي 1/3، ياك، la surface de la base اللي هي la base fois la hauteur. صافي، ونعوضو. اذا غندير 1/3 surface de la base، la base هو هاد ال rectangle، القاعدة هو هاد المستطيل، طول في العرض هي 3 مضروبة في 4، و la hauteur هو SO، très simple، هو 8. ايوا نحسبو، نديرو 8 مضروبة في 3 مضروبة في 4 نقسمو على 3، ولا نديرو غير واحد ال plan، نختزلو 3 مع 3 وتبقى لينا 4 في 8 اللي هي 32، 32 centimètres cubes. شتي لا، très simple. On passe à autre question. السؤال الآخر قال لك soient I J K L les points de segment SA SB SC. هادو النقط راهما باينين. قال لك هنايا respectivement tel que ال pyramide الصغيور هو ال réduction، réduction وليداتي هو التصغير، OK، ال réduction هو تصغير ديال ال pyramide الكبير اللي هو قال لك IJ كتساوي 2، هاد المسافة IJ كتساوي 2. OK، ثم قال لك calculer le rapport de réduction. الى très simple، شوفوا معايا مزيان، هاد IJ هادي غتشوفوا ليا شكون هو الموافق ليها، يعني الضلع اللي بحالها ولكن في الهرم الكبير هو AB، ها هو AB. اذا هادو دائما الا بغيتي le rapport ديال ال réduction اشنو غادي دير؟ خصوصا كنهضر على المسافات دابا. اذا le rapport de réduction K فهو يساوي المسافة الصغيرة على المسافة الكبيرة. شكون هي المسافة الصغيرة؟ IJ مقسومة على AB. نفترضوا انه كاينه شي مسافة واحدة اخرى ديرها، بحال مثلا IL مقسومة على AD، مثلا LK مقسومة على DC. صافي، ديك الموافقة لها وتعوض. اذا هنا 2 مقسومة على AB، مسافة AB هي عطاوها لنا 2/4 اللي هي un demi، 1/2. ال rapport ديال ال réduction الا بغيت تعرفوا واش سميتو، راه ديما كيكون صغار من 1. الا رديتو البال راه 0.5، ديما كيكون هو صفر فاصلة 0.5، 0.75، فديما كيكون صفر فاصلة. دابا اخر حاجة هي قال لك اسيدي montrer que le volume ديال ال pyramide الصغيور. الا بغينا ال volume ديال ال pyramide الصغيور كنخدمو. بهذه القاعده، V ديال، قال لنا سميتو V، فهو يساوي، هذاك سموه V 1، V يساوي K أس 3 مضروبة في V 1. ديما الحجوم كيضربوا في K أس 3، المساحات كيضربوا في K au carré، والاطوال كيضربوا في K. اذا غنديرو K اللي هو un demi le tout à la puissance 3 fois V 1. V 1 راه لقيناها 32، الوحدة تكون هي centimètre cube، تساوي خد 1 على 2 كل أس 3، 1 أس 3 هي 1، 2 أس 3 هي 8، وهنا 32، دائما centimètre cube. بكل بساطة هي 32 على 1، 32 مقسومة على 8، 32 مقسومة على 8 centimètre cube، 32 على 8 هي 4، 4 centimètre cube. بهذا أكون قد أنهيت، هي la fin d'épreuve. على سلامتنا، الله يوفق الجميع.